بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا نغمات الوحي. نتلو نغمة تلو نغمة لنحيا المعاني العظيمة عبر المقامات المستخدمة في تلاوة القرآن الكريم. قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. نغمات الوحي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم نشرت عهدك وكتابك فاجعل نظري فيه عبادة وقراءتي فيه تفكرا وفكري فيه اعتبارا، ولا تجعل قراءتي قراءة لا تدبر فيها، ولا تجعل نظري فيه غفلة. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ونحييكم ضمن 5 حلقة من البرنامج التعليمي نغمات الوحي. أحبتنا المتعلمين، تحدثنا في الحلقات الماضية عن الصوت والأوتار الصوتية، وتطرقنا إلى مقدمة موجزة عن النغمات المستفادة في تلاوة القرآن الكريم. نقسم بحثنا في هذه الحلقة إلى قسمين. نتحدث في البدء عن الصوت، وهناك إرشادات للقراء الكرام يدلي بها الدكتور مسلم الأسدي، ثم نتحدث عن مقام الصبا، وهو أحد المقامات المستفادة في تلاوتنا لآية الذكر الحكيم، حيث سيتلوها علينا بعض أساتذة القرآن الكريم. أحبائنا المستمعين، في الحلقة الماضية تحدثنا عن علم الصوت، وقلنا يجب علينا أن نعرف بعض خصوصياته. فمن خصوصيات الصوت الطنين، الانعطاف، القدرة والإحاطة الصوتية، الارتفاع الصوتي والخروج الصوتي، وخصوصيات أخرى. عند تعرفنا لهذه الخصوصيات نستطيع أن نعرف ما هو الصوت ومدى قدرته على قراءة الطبقات الصوتية 7 التي ذكرناها سابقا، وهي دو ري مي فا صول لا سي.
أحبائنا المستمعين، كل شخص يملك حنجرة تمتاز إما بنعومة صوتها أو غلظتها أو توسطها، وهذا ما على الشخص القارئ أن يعرفه، أي يجب عليه أن يعرف أن حنجرته من أي نوع هي، وهل يستطيع قراءة الطبقات العالية، وكذلك هل يستطيع قراءة الطبقات المنخفضة. يقسم الصوت إلى عدة طبقات مستمعين الكرام، منها تنور، باس، باريتون، سوبرانو، مترو سوبرانو، وطبقات أخرى. عند معرفتنا لهذه الأصوات ولطبقاتها الصوتية ستكون عندنا سيطرة على تلاوة أي ذكر الحكيم. بالطبع نذكر هنا مسألة مهمة، ألا وهي أننا وعند قراءتنا لأي نغمة من النغمات يجب علينا أن نريح الصوت عند تلاوتها، وذلك بخفض الطبقات الصوتية. هكذا هبوط سيكون ذا جذابية خاصة للمستمع. يا جلال القلوب يا جلاء الذنوب في هواك صبا. أحبائنا المستمعين، أما الآن فنتوقف عند نصائح وإرشادات الدكتور مسلم الأسدي لقراء القرآن الكريم وبعض المعلومات عن الصوت. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله الأبرار. من النصائح المهمة الطبية والإرشادات التي تقدم إلى القارئ اللي يستخدم حنجرته بشكل أكثر من الحالة المتعارفة، باعتبار قارئ القرآن وقارئ التراتيل يستخدم حنجرته أكثر من غيره وبطريقة مجهدة ومكلفة للأوتار الصوتية. النصائح الطبية الأخرى غير نوع الهواء الصافي البعيد عن الغبار، نوع المأكولات والمشروبات التي يستخدمها بشكل يومي. فالأكلات يجب أن تكون غير حاوية على التوابل والفلافل وأنواع المواد الحادة التي تهيج الحلق والحنجرة، وبالتالي راح يأثر على الأوتار الصوتية. فالأشياء الحادة مثل المقليات والحوامض الشديدة والتوابل، التوابل اللي هي تعبر عنها باللغة الدارجة البهارات، اللي هي تعتبر مواد حادة ومهيجة ومثيرة للحلق، والنتيجة راح تحتقن الحنجرة والأوتار الصوتية راح تكون في حالة احتقان وفي حالة أذى وأحيانا في حالة تألم والتهاب. بالنسبة إلى الأمور الأخرى في المأكولات والمشروبات هي اللي يكون الماء اللي يستخدمه لا يكون مثلج جدا، لا يكون بارد جدا، لأن أيضا راح يهيج الحلق والحنجرة، وبالتالي راح يفقد الصوت الطرافة والحالة الظريفة والحالة اللطيفة التي يتميز بها صوت الإنسان. فعندما يكون الصوت صوت صافي وجميل راح يكون له وقع على السامع من حيث النغمة الصوتية والذبذبة الصوتية، وبالنتيجة راح يكون تأثير الصوت مهم بالنسبة للسامع. لذلك الصوت هو نعمة من نعم الله على الإنسان، والنطق والحالة الكلامية عند الإنسان متأثرة بحنجرته وبوضعه الصحي أيضا. فلذلك كما هو جاء في الحديث وذكرت في الحلقات القادمة الماضية أنه الإنسان مخبوء تحت لسانه، يعني عندما يتكلم يعرف ما هو وضعه الصحي ووضعه الشخصي ووضعه الفكري. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الوجود خير مرسلين ودود
ما زلتم معنا من إذاعة طهران ضمن البرنامج التعليمي نغمات الوحي. مستمعينا الأفاضل، نصل هنا إلى المحطة الثانية من بحث حلقة هذا اليوم، ألا وهي مسألة نغمة الصبا. الصبا هو مقام من المقامات السبعة التي تستفاد في تلاوة القرآن الكريم، مقام حزين ويوجد في الإنسان حزنا شديدا عند سماعه، وكذلك فيه حالة من الإنذار والبيان، وفي بعض نواحيه أو حواشيه نستمع إلى ألحان التحسر والتأثر الشديدين، وكذلك نستمع إلى بعض الألحان التي تجلب الخوف والحزن للمستمع. أحبائنا الأفاضل، هنا سيقرأ لنا الأستاذ رحيم خاكي أحد قراء القرآن الكريم في الجمهورية الإسلامية في إيران قرار مقام الصبا. نعم، قرار مقام الصبا أي مقدمة نغمة الصبا، يقرأها من الآية 25 لسورة الجاثية المباركة، على المتعلم الكريم أن يردد مع مقرئنا هذه الآيات. نستمع معا. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. نعم، استمعنا إلى تلاوة الأستاذ رحيم خاكي، حيث قرأ لنا وكرر لنا مقام الصبا، قرار مقام الصبا عدة مرات، واستمعنا إلى الهبوط في أواسط التلاوة. هذا الهبوط هو الاستراحة التي قلناها سابقا. أيها المستمعون الكرام، نقرأ مقام الصبا في الآيات الحزينة،
وفي آيات أصحاب الشمال، وفي الآيات التي تتحدث عن المعاد. مرة أخرى عودة سريعة إلى أحد أساتذة القرآن الكريم وهو يتلو لنا مقام الصبا. الأستاذ محمد العربي القباني يتلو لنا ما تيسر له من سورة البقرة، الآية 83 بعد 100. نستمع معا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. طيب، وكانت هذه تلاوة الأستاذ محمد العربي القباني لمقام الصبا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما. مستمعينا الأفاضل، بهذا نصل إلى نهاية هذا البرنامج التعليمي، برنامج نغمات الوحي، وإلى لقاء آخر نسألكم الدعاء. بدر الكمال بلبل